contenu des ions brom et les ions de chlore. Vous de soulever donc V1 200 متر في برلو الكتلة ديال هذاك الباريوم كلورون دو باريوم M1 égale B égale 4,69 grammes. La question question 1, écrivez l'équation de dissolution. Donc l'équation des dissolutions. Donc on a BaCl2 تعطينا أكيد لو عقلت درنا راه فاش درنا بالنسبة للناس بالعربية درنا هنا كاين واحد وكاين هنايا جوج. دونك هذا معامل التناسب تيجي هنايا هذا جوج تمشي للأيونات غتولي هي 2 بلس جوج معامل التناسب Cl هذا تيجي هنا تيولي أيون. واضح. Donc هذا هي l'équation de exprimer puis calculer S1. Donc de calculer S1. Donc on a la quantité de matière, on a la masse ديال هذا le cristal ionique BaCl2 et on a la volume de l'eau 200 ml. Alors on a N de BaCl2 égale C1 fois V1. Donc C1 égale la quantité de matière de BaCl2 sur V1. Donc la quantité de matière, la masse, donc il y a M de BaCl2 sur M de BaCl2, la masse molaire fois la volume. Donc on a C1, on calcule, donc l'application numérique 4.59 fois la quantité de la masse molaire عندنا معطية لنا هي 172 BaCl2 172,8 grammes par mol. Donc 172.8 ضربة في V1 بالمليلتر خصنا نحولها كونفيرتي لتر. دونك هي 0,2 نضربها في 10 على بويسونس موان 3 إيكال تعطينا هي 5,3 10 على بويسونس موان 2 مول بار لتر. دونك هذا هو la concentration de la solution BA de Cl-. Donc on a Cl-, on a 1. Ok, Cl-. Question 3. Exprimer la concentration. Donc on a 3. On a calculé la concentration des ions BA2+ et Cl-. Donc on a démontré. Donc on a BaCl2 بالنسبة لهاد ليكواسيون هذا لا كونتيتي دو ماتير هذه تساوي لا ميم كونتيتي دو ماتير دو BA2+ تساوي لا ميم كونتيتي دو ماتير سور لا معامل التناسب صافي إيكال N ديال BA2+ سور معامل التناسب هنايا شحال واحد مقسوم على واحد بلا ما نديروها. دونك عندنا لا كونتيتي دو ماتير BaCl2 هي C1 fois V1 égale B, la concentration effective de plus fois V1. V1 à V1 مشات عندنا la concentration ديال BA2+ égale C1 égale 5,3 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Ok. نكملوا نحسبوا نكالكوليو la concentration ديال Cl-. نحيدو هذا ونخليو دائما نحتفظوا بالإيكواسيون ديالنا. دونك سي لا ميم شوز عندنا
M ديال quantité de matière de BaCl2 égale N ديال Cl- sur 2 ديال هاد جوج هادي اللي عندي هنا واضح. دونك غندير هنا C1 fois V1 égale la concentration, la quantité de matière de Cl- égale Cl- fois V1 sur 2. V1 مع V1 غيبقى لي هو Cl- égale 2C1. Donc il y a 2 fois 5,3 10 à la puissance moins 3. غتعطيني تقريبا هي تقريبا 1,6 1,06 10 à la puissance moins 1 mol par litre, ou bien moins 2. Moins 2. Oui. Regardez la concentration. Question 3. Question 3. Nisba veut vous rajouter dans la solution V2 50 ml chlorure calcium. Et de la concentration ديال هاد دابا اش غنديرو غنضيفو واحد المحلول اللي هو كلورور كالسيوم. التركيز ديالو C2 15 أس ناقص 1 والحجم ديالو V2 إيكال 50 مليلتر. غنضيفوهم لهاد المحلول اللي كان عندنا لهاد المحلول لهاد الكونسونطراسيون اللي هو كلورور الباريوم صافي. وغادي نخلطوهم. قالك هنايا exprimer puis calculer la concentration des ions présents dans la mélange. نحسبوا ونكالكوليو la concentration des ions اللي كاينين في المحلول. دونك اش غنديرو نديرو هنايا نديرو خط دونك هنايا 4 هنايا طولنا شويه. دونك عندنا بالنسبه للكونتيتي دو ماتيير ديال الكونتيتي دو ماتيير واش تشونجا ولا تشونجا ني با شونجي بوغ من يعني واخا نغيروها. يعني هزنا داك الباريون كان عندنا في بي ا دو بلس ودرناه في واحد المحلول اخر. دونك الكونتيتي دو ماتيير واخا خفيناه يعني الكونتيتي دو ماتيير ديالنا تبقى هي. دونك واش غندير ان ديال بي ا دو بلس تساوي هذا لا كونتيتي دو ماتيير يعني شحال كان عندنا في المحلول الاولاني اللي هو هذا غتبقى عندنا هي شكون كونتيتي دو ماتيير ديالو هو سي 1 فوا في 1. دونك تنقلبو على الكونسونطراسيون ديالو في الميلونج دونك اشكون عندنا غتولي هو الكونسونطراسيون ديال بي ا دو بلس في الميلونج غنسميوها مثلا ام فوا اش فوا الحجم اللي كاين في الميلونج. شكون هو لا فوليوم اللي كاين في الميلونج؟ لا فوليوم هو V1 plus V2. donc هو V1 plus V2 نديرو عليه هذا هنايا ما عارفين C1 fois V1. donc BA de plus égale C1 fois V1 sur V1 plus V2 صافي. هذا بالنسبه للكونسونطراسيون الاولاني اللي كاين في الميلونج ديال الباريوم. نشوفوا la concentration ديال الكالسيوم. دونك الكالسيوم عندنا الكونسونطراسيون كاين في المحلول الثاني اللي عنده التركيز ديال سي 2 واللي عنده في 2. دونك عندنا ان ديال بي ا سي ال سي ا دو بلس ايكال ولا دائما توجور لا كونتيتي دو ماتير غنو بيان شونجي. دونك غتكون الكونسونطراسيون ديالو هو سي جوج يعني هي سي 2 فوا في 2. دونك من هذا الكونتيتي دو ماتير غنخرج لا كونسونطراسيون ديال اللي كاينين في الميلونج. الوغ سي ا دو بلس اللي كاين في الميلونج فوا لا الحجم الكلي ديال الميلونج اللي هي V1 plus V2 égale C2 fois V2. Donc CA2 plus égale à quoi? Égale à C2 fois V2 sur V1 plus V2. هذا بالنسبه للكونسونطراسيون ديال الكالسيوم ديال لي زايون ديال الكالسيوم اللي كاينين في الميلونج. دابا اش باقي لنا نحسبوا لا كونسونطراسيون ديال الكلور ديال لي زايون ديال الكلور اللي كاينين في الميلونج. ولكن دابا عندنا مشكل بان الكونسونطراسيون ديال عندنا
سي ال موان، او بيان لي زايون ديال الكلور كاين في دو، كاين في المحلول الاولاني وكاين في المحلول الثاني. دونك الكونتي دو ماتيغ ديالو هو الكونتي دو ماتيغ اللي كاين في المحلول الاول زائد الكونتي دو ماتيغ اللي كاين في المحلول الثاني. وبالتالي ان ديال سي ال موان ايكال ان ان ديال سي ال موان اللي كاين في المحلول الاولاني ديال هذا هنايا بلس ان جوج ديال سي ال موان اللي كاين في المحلول الثاني اللي هو هذا ديال سي ال 2 اللي كاين هنايا. هذا عطينا سميتو. دونك هذه كونتي دو ماتيغ ديالو. دونك حنا تنقلبوا على كونسونطراسيون سي ال موان اللي كاين فاش في الميلونج ايكال فوا اش في الحجم الكلي اللي كاين في المحلول. الحجم الكلي كاين عندنا في 1 بلس في 2. دونك في 1 بلس في 2 ايكال شنو هو كمية المادة لا كونتي دو ماتيغ ديال المحلول الاولاني. شحال لقينا الكونسونطراسيون ديال سي ال موان هو جوج سي واحد مضروبة فاش في واحد. راه الكونسونطراسيون ديال سي ال موان، راه الكونسونطراسيون ديال سي ال موان هو جوج سي واحد بلس لا كونتي دو ماتيغ ديال سي ال موان اللي كاين في المحلول الثاني ديال هذا. دونك كاينه جوج هنايا، الوغ حتى هو غادي يكون تيساوي 2 ما تيساويش سي جوج، تيساوي 2 سي 2 2 سي 2 فوا في 2. الوغ سي ال موان ايكال 2 سي 1 fois V1 plus 2 C2 fois V2 sur V1 plus V2. Donc هذا هو الكونسونطراسيون ديال لي زايون اللي موجودين في الميلونج. دونك هذا ديال BA2 بلس وهذا ديال KCA2 بلس وهذا الكونسونطراسيون ديال CL موان. إلى هنا تنتهي هذا التمرين، والسلام عليكم ورحمة الله.